خويا والله ما قتلته. اوقف. والله العظيم. بس اوقف. اقول له اخويا ما تعرف انا واحد اسمه منصور؟ يا منصور، هذا الولد الابيضان ابو لحية؟ اي هو. يمكن ذاك. هذا يشر علي الله. اقول له اخويا هذا منصور لمنطقتكم وين القاه؟ منصور؟ ايه. ذاك. مشكور اخوي. بس اوقف اوقف، خليني اسولف وياك. والله ما قتلته خويا، والله ما قتلته. اوقف. والله العظيم. بس اوقف. والله ما قتلته انا. اخ خويا ساعدني، خويا خويا تعال ساعدني، خويا ساعدني. خويا خو بساعدك وابتلي انا والله يا خويا، والله ابتلي. ساعدني خويا والله، اذا اخذك يا خويا طيح براسي وابتلي اني. خويا راح اموت. قوم قوم انا اخذك. قوم خويا قوم، بس والله مو اني، والله ما انا اجيت اشكرك، انت انقذت حياة اخوي، ولو مو انت جاء اخوي مات هسه. الحمد لله وشكر، الف الحمد لله وشكر. كنت خايف قلت له يصير شيء بالولد ويطيح براسي.